ملخص كتاب 2080 ريتشارد كوخ. عمرك حسيت انك بتشتغل طول اليوم وبتجري وبتتعب وفي الاخر النتيجة اقل بكتير من اللي انت كنت متوقعه؟ خليني اقولك الحقيقة اللي محدش قالها لك قبل كده. مش كل مجهودك ليه نفس القيمة، في شوية مجهود صغيرين هما اللي بيغيروا كل حاجة. والنهاردة هتفهم السر اللي الناس الناجحة بتستخدمه من غير ما تحس. ده ملخص واحد من أخطر الكتب في تغيير التفكير، مبدأ 2080 ريتشارد كوخ. القصة الأساسية. القصة بدأت من أكتر من 100 سنة. اقتصادي إيطالي اسمه فيلفريدو باريتو لاحظ حاجة غريبة جدا: 80% من الأراضي في إيطاليا كانت مملوكة ل 20% من الناس فقط. وبعد كده اكتشفوا إن النسبة دي بتتكرر في كل حاجة في الحياة، مش صدفة، ده قانون. وقبل ما نروح للنقطة اللي جاية، يا ريت لايك واشتراك في القناة، دعمكم لينا هو اللي بيساعدنا نكمل. الفكرة اللي بتكسر التفكير التقليدي: احنا اتربينا على فكرة واحدة، اشتغل أكتر تنجح أكتر. لكن الحقيقة دي أكبر كذبة. النجاح مش بيكافئ اللي بيتعب أكتر، النجاح بيكافئ اللي بيختار صح. الوقت أكبر عملية نصب في حياتك. خلينا أسألك سؤال بسيط: هل كل ساعات يومك ليها نفس القيمة؟ طبعا لأ. في ساعتين في يومك لو اشتغلت فيهم صح ممكن يعملوا نتيجة، دي ساعات 20%، والباقي ضوضاء. الشغل والوظيفة. في أي شغل في شوية مهام لو عملتهم مديرك هيغفر لك، باقي التقصير. وفي شغل تاني مهما تعبت فيه محدش حاسس بيك، الفرق 20%. المال ليه مش بتتقدم؟ أغلب الناس بتفكر غلط: أزود دخل إزاي؟ لكن السؤال الصح: إيه أكتر حاجة بتدخل لي فلوس فعلا؟ لأن غالبا 80% من فلوسك جاية من مصدر واحد: العلاقات والطاقة. خليني أقولك حاجة صعبة شوية: مش كل الناس اللي في حياتك مهمين. في شوية أشخاص وجودهم بيزود طاقتك، وفي ناس وجودهم بيستنزفك. تخمينك صح، 20%. لحظة الوعي، اللحظة اللي تفهم فيها مبدأ 2080، مش هتشتغل أقل، هتبطل تضيع عمرك وتختار بوعي. بعد الفيديو ده اعمل 3 حاجات بس: اكتب أهم 5 مهام في حياتك، اسأل نفسك أنهي واحدة بتعمل نتيجة حقيقية، ركز عليها والباقي قلله. حياتك مش محتاجة مجهود أكتر، محتاجة اختيارات أذكى.